Unit 1. بالنسبة لتوبيك 1 عندنا 5 topics. Topic number 1 psychometric calculations. Topic 2 atomic structure. Topic 3 bonding. Topic 4 and 5 organic. Topic number 1 stoichiometry. In stoichiometry, you must know at the beginning how to write chemical formula and how to balance chemical equations. لازم في الأول عاوز أعرف بعض حاجات knowledge مهمة أفهمها قبل ما أبدأ التوبيك بتاعي. How to write chemical formula and how to balance chemical equations. How to write chemical formula. طبعا احنا عندنا في البريك تيبل الجروب والفالنسي. جروب 1 valency 1, group 2 valency 2, group 3 valency 3, 4 4 5 3 6 2 7 1. ده فين في البريك تيبل؟ لما نيجي نبص عندنا في البريك تيبل بنلاقي عندنا هنا at the middle transition metals. ده group 1. group 2 then group 3 4 5 6 7 8. يبقى هنا عندي I double I triple I IV V VI V double I V triple I. كده ده جروب 1 جروب 2 جروب 3 4 5 6 7 8. دي جروبس. طيب الفالنسي هو اصلا ايه المقصود بالجروب نمبر والبيريد نمبر والفالنسي؟ جروب نمبر the number of electrons in the outer shell. يعني ايه؟ يعني مثلا لما اجي اقول جروب 1 it means that all elements ends by one electron. يعني هنا all elements in this group ends by one electron. يعني لما اقول جروب 1 يبقى كلهم توب 1. جروب 2 ends by 2, 3 ends by 3. like for example لو انا عندي مثلا هنا ليثيوم 3, صوديوم 11 هنا عباره عن 2 1 2 8 1, بوتاسيوم 19 2 8 8 1. يعني معنى كده ان انا لما بتكلم على group number refers to the number of electrons in the outer shell. اوكي. طيب لما اجي بقول group 1 group 2 group 3 4 5 6 and 7. طبعا ال 8 0. خلاص انا عرفت هنا ان الفالنسي اللي هو the number of electron will be lose or gain or share. جروب 1 عنده في الاوتر 1 هيعمل losing 1. جروب 2 losing 2. جروب 3 losing 3. 4 lose or gain 4. عشان كده دول بياخدوا positive charge. The positive charge refers to losing electrons. يبقى معنى كده ان جروب 1 هيعمل losing 1 ويتحول لبوزيتيف اي. جروب 2 هيعمل losing 2 وبرضه يتحول لبوزيتيف اي. جروب 3 هيعمل losing 3 ويتحول بوزيتيف اي. 4 lose or gain available ده بالنسبه له. طب نيجي من اول جروب 5 هيعمل gaining 3. 6 gaining 2. 7 gaining 1. 8 there is no lose or gain. دي اول نولج لازم اكون عارف. يبقى في اول حاجه هنا لما اقول group number the number of electrons in the outer shells. group 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 ده النوبل gases اللي هو بالنسبه لي energy gases يعني لا هيعمل لا لوز ولا جين. اوكي. 1 عمل lose 1 2 losing 2 3 losing 3 4 lose or gain 4 5 gain 3 6 gain 2 7 gain 1. اوكي. طيب السؤال اللي لازم الناس بتساله طب انا عندي at the middle دول مصيرهم ايه؟ اللي هم transition metals or transition elements دول مصيرهم ايه؟ special case. ايه بقى؟ بالنسبه للترانزيشن ميتالز او الترانزيشن ميتالز have more than one valency. يعني ممكن الاقي مثلا iron 2 iron 3 ممكن الاقي من حاجه اكتر من valency بالنسبه للترانزيشن. طب وانا هعرف بقى منين؟ انا بالنسبه للترانزيشن
transition metals. All transition are common in 2. كلهم عندهم valency 2 except silver is 1. يعني أي transition عنده 2 طب لو عنده حاجة غير ال 2 هيستخدم النمبرز دي I double I triple I IV VI في دبل I. مش فاهم يعني ايه تقصد ايه؟ اقدر اقول لك بشكل بسيط جدا. لما اجي اقول say مثلا for example how to write the chemical formula of iron oxides. Iron 3 oxides. And how to write the formula of copper oxide. Copper 1 oxide. In case of ان ما يكتبليش اي نمبر يبقى اعتبر هنا ب 2 directly على طول. مش كاتب نمبر يبقى اعتبره 2 ما عدا السيلفر بس ولا ب 1. طيب لما نيجي نعمل الفورمولا هنا مثلا هنعمل ازاي؟ هقول مثلا هنا الايرون اف اي كام 2. الاكسجين هنبص في البريك تيبل هنلاقي الاكسجين جروب 6 6 فالنسي 2 يبقى الاو 2. طيب لو لقينا نفس النمبرز كانسل اتش اذر يبقى اف اي او. ده كده ايرون اوكسايد. طب لو بقول ايرون 3 اوكسايد يبقى الاف اي هنا بكام؟ ب 3 والاكسجين 2 يبقى الفورمولا Fe2O3. طيب لما اجي هنا للكبر اوكسايد الكبر الاقي هنا Cu وهنا مش كاتب حاجه يبقى 2 الاكسجين 2 يبقى الفورمولا CuO. طب لو بيقول لي كبر 1 اوكسايد يبقى عندي هنا Cu هنا 1 والاكسجين 2 يبقى Cu2O. يبقى ده الفرق. اول حاجه لازم اعرفها ان انا هتكلم فيه النهارده كل بيزكس عشان واحنا بنعمل الاستيكومتري كلها calculations وازاي how to write word equations و how to balance chemical equations. فلازم اكون عارف الفالنسز نفسها. فيبقى كده نرجع تاني مع بعض وهناخد مودلز كتير دلوقتي. هنفتح بريك تيبل ونحل مع بعض كل اللي بقوله. ايه اللي عندي هنا؟ الجروب والفالنسي ده البريك تيبل اهو. يبقى ال 1 1 2 2 3 3 4 4 5 3 6 2 7 1. اوكي. طب transition كلهم common in 2 except silver 1. طب ايه كمان؟ ان لو كان اي نمبر غير ال 2 لازم يحط لي جنبه letter اللي هو السمبلز اللي هي I double I triple I IV. يبقى كده بيقول لي مثلا 1 2 3 4 5 6 7 ونفرق ما بين IV يعني 4 VI يعني 6. طيب في حاجه كمان ونبدا بقى نعمل chemical formulas. ايه الاكسبشن الثالث؟ radicals or polyatomic ions. دول الثلاث حاجات اللي لازم اكون عارفها. ايه radicals or polyatomic ions؟ يعني جروبس واخده فالنسي. او radicals or polyatomic ions. في عندنا منهم اللي واخدين فالنسي 1 في فالنسي 2 وفالنسي 3 ودول لازم احفظهم عشان يبقوا ثابتين معايا. فالنسي 1 عندنا امونيوم وخلي بالنا ان في امونيوم وفي امونيا نيتريت نيترايت وفي عندنا ايت وايت وايد وهنقولهم دلوقتي. هيدروكسيد منجنيز دول فالنسي 1. يبقى عندي كده امونيوم نيتريت نيترايت هيدروكسيد and manganese. دي هنا اسمه امونيوم ونيتريت. خلي بالي ان انا عندي 8 وايت وايد نيترايت هيدروكسيد manganese. دول فالنسي 1. طب نيجي الفالنسي 2 هلاقي عندي هنا كربونات
سلفيت دايكروميت يبقى هنا كربونيت سلفيت داي كروميت. وهقول لكم دلوقتي انا هستخدم دول في ايه حالا. طيب فينيسي 3 اكتر حاجه كومن عندي اللي هو فوسفيت. اوكي طيب ايه بقى موضوع الايت والايت والايد؟ يعني السافكس ان انا بقول ايت وايت وايد. هلاقي عندي هنا كده في سلفر وفي نيتروجين. ايه بقى الموجود اللي عندي؟ لما اقول 8 اللي هو البيجست نمبر اوف او، اعلى او highest number of O، اعلى عدد من الاو. فلما اقول SO4 وده فالنس 2 كده سلفيت. طب لما تيجي تقول من ال 8 تجيب ايت reduce 1 O، يعني SO4 تبقى SO3 وده برضه فالنس 2. طب الايد الاليمنت without O يعني اس. ايه ده؟ طب ما هو اس يعني سلفر. هقول لسيادتك ازاي. لما اجي اقول لك هنا S plus H2 gives H2S، اقول ده اسمه ايه؟ Sulfur react with hydrogen to form. هتقول لي hydrogen sulfur؟ لا، hydrogen sulfide. يبقى الايد مقصود بيها لما يكون combined with any element other than oxygen. لو مرتبط باي حاجه غير الاو اقول عليه ايد. يبقى ايد ده مقصود بيه ان يكون without O. ال8 ده لما يكون الهايست O. الايت اعمل ريديوس O من ال8 اقل واحده O. طب مين نشوف النيتريت؟ اعلى حاجه في النيتريت مين؟ هنلاقي NO3 دي اعلى حاجه في النيتريت وفالنسي 1. طب الايت هيبقى NO2 فالنسي 1. طب الايد N ودي فالنسي 3. زي ما اقول مثلا عندي كده N2 plus H2 gives NH3. بس دي هتبقى هنا دي امونيا. خلينا نتكلم بحاجه ثانيه فيها ايد. زي ما اقول N2 plus Mg gives، هنلاقيها Mg3N2. هنا بقول نيتروجين reactors magnesium to form magnesium nitride. يبقى انا هنا في النيمنج بتاع ده بقول ايه؟ هقول هنا magnesium nitride. هنا هقول hydrogen sulfide. يبقى الاسماء it depends on ايه؟ على حسب اللي انت شفته مكتوب. يعني ايه؟ يعني 8 لما يكون عندي هنا يكون SO4 يبقى كده 8 سلفيت SO4 وفالنسي 2. سلفايد SO3 فالنسي 2. سلفايد S. نيتريت فالنسي 1 NO3. نيترايد NO2. نيترايد N. Write the chemical formula of each of the following. Iron, free, oxides. Magnesium, nitride. Calcium, nitrite. Sodium, sulfide. Aluminium, carbonate.
zinc nitrate potassium hydroxide ammonium sulfate copper 1 oxides lithium sulfate يلا شباب نور iron 3 oxide Fe2 Fe2O3 طبعا هو في نولج عندنا احنا المفروض ان احنا نعمل الاول يعني الفورمولا بتاعتهم ونعمل بعد كده كروس الايرون 3 يعني اف هنا 3 والاو هنا 2 يعني الفورمولا هتكون ايه؟ Fe2O3 Fe2O3 اوكي رقية مغنيسيوم نيترايد المغنيسيوم عندنا هنا 2 والنيترايد يعني الام 3 يبقى الفورمولا MgNO2 and then a bracket 2. ثانية هو هنا نيترايد يعني ان بس يبقى ام جي لا ما في 2 Mg then a bracket ام جي NO2. لا ده في الكلام ده لو هنعملها لو كانت نيترايت لو نيترايت اوكي لكن نيترايد يعني الان بس يعني ايد خلي بالكم الحته دي يا شباب ايد يعني الاليمنت بس يبقى المغنيسيوم الفالنسي بتاعه كام 2 والنيتروجين كان نيترايد دي كان بتكلم عن نيتروجين الفالنسي بتاعه كام 3 يبقى الفورمولا Mg3N2 طيب كالسيوم نيترايت دي بقى اللي انت بتقولي عليها اهي الكالسيوم 2 والنيترايت NO2 فالنسي 1 يبقى الفورمولا CaNO2 by 2 طيب هنا يا سيدي مثلا صوديوم سلفايد الصوديوم Na والسلفر فالنس 2 يبقى Na2S بعد كده هنا مثلا جايب ألمنيوم كربونات قلنا هنا مثلا هنا يوسف اهو ال Al ب 3 والكربونات فالنس 2 يبقى كده نقدر نقول Al2CO3 by 3 طب نيجي للي بعد كده زنك نايتريت ده ترانزيشن بس مش كاتب عنه اي حاجه فانا هعتبره هنا ب 2 ونيتريت NO3 فالنس 1 يبقى كده الفورمولا Zn NO3 by 2 طب بوتاسيوم هيدروكسيد البوتاسيوم K فالنس 1 والهيدروكسيد فالنس 1 يبقى كده KOH امونيوم اللي هو NH4 سلفيت اللي هو هنا ده طبعا فالنس 1 والسلفيت SO4 فالنس 2 هنعمل هنا NH4 by 2 امتى بحط براكتس لما يكون عندي راديكال واحط له نمبر SO4 طيب كابر 1 اوكسايد الكابر فالنسي 1 هو اللي حدد هنا انه 1 اهو والاكسجين فالنسي 2 يبقى Cu2O ليثيوم Li valence 1 sulfate SO4 valence 2 تبقى هنا Li2SO4 في حد عنده أي حاجة في اللي أنا كتبته مش فاهمة؟ يبقى خلي بالنا هنا ايرون 3 حطيت الايرون هنا 3 عشان 3 ده والاكسجين 2 خلاص مغنيسيوم نايترايد ايد يعني الان بس يبقى Mg3N2 يعني مثلا عايز اقول لكم على نولج مهمه قوي زي مثلا انا بقول كده
How to write the chemical formula of magnesium nitrates, magnesium nitrites, magnesium nitride. How to write the formula of potassium sulfate, potassium sulfite, potassium sulfite. هاجي ابص على دول مثلا كده، magnesium Mg valence 2 nitrate NO3 valence 1 يبقى الفورمولا Mg NO3 by 2. طيب nitrite Mg valence 2 NO2 valence 1 يبقى هنا Mg NO2 by 2. magnesium nitride Mg valence 2 nitrogen valence 3 يبقى Mg3N2. يبقى خلي بالي جدا في موضوع الايد بالتحديد كاني بتعامل مع الاليمنت لوحده. طيب نشوف هنا التانيين. بوتاسيوم سلفيت بوتاسيوم فالنس 1 سلفيت فالنس 2 يبقى الفورمولا K2SO4. طب بوتاسيوم سلفايت يبقى هنا ال K فالنس 1 وال SO3 فالنس 2 يبقى هقول هنا K2SO3. طب بوتاسيوم سلفايد ال K فالنس 1 والاس فالنس 2. شفت انا قلت هنا الاس وقلت هنا الان يبقى K2S. اوكي دي كده how to write chemical formula. طب في جزء تاني مهم جدا how to balance chemical equation. فكتير يقول طب ما انا حافظ البالانس equation. لا بس في نولج معينه لازم نعرفها برضه في البالانسنج equation. اول نولج احنا عندنا لازم في concepts لازم نكون فاهمينها. ان total number of atoms in reactants equal total number of atoms in products. الحاجه الثانيه اني باخد common factor. لو مثلا عندي odd وايفن سي مثلا عندي 2 في سايد و3 في سايد يبقى اخد من الاثنين 6. حاجه كمان مهمه جدا لما اجي اقول هنا 2CaNO3 by 2. لما اجي اسالكم هنا واقول how many atoms of Ca, how many atoms of N, how many atoms of O. تقدروا تجاوبوني هنا؟ كم Ca موجوده هنا؟ ها Ca 2 2. الN 2 الO 6 طيب wrong. طب تيجي نركز بقى مع بعض وافهمكم الكونسبت اللي همشي عليه. اول نولج لازم نفهمها ان النمبر اللي بيكون بره الكومباوند كومن فاكتور لكل اللي جوه الكومباوندز. اوكي يبقى كده عندي Ca2. طيب لما يكون في عندي نمبر موجود جوه براكتس بره البراكتس كده يبقى ده كومن فاكتور لكل اللي جوه البراكتس. يبقى الN عباره عن 2 بره اهي و2 تانية اهي. طيب النمبر ده يعني اللي تحت الاليمنت يخص الاليمنت بس. يبقى الاوكسجين عباره عن 2 بره اهي multiply 2 بتاعت البراكتس multiply 3 بتاعت الاليمنتس نفسه دي كده 12. ليه انا بقول الكلام ده دلوقتي؟ عشان لما اجي اعمل بالانسنج ايكويشن لازم ابقى فاهم ده قبل ما احل. يبقى النمبر اللي هيكون بره كومن فاكتور لكل اللي جوه. النمبر اللي بره براكتس كومن فاكتور اللي جوه البراكتس. النمبر اللي بسايد element للاليمنت بس. فكده Ca2 الN 2 multiply 2 الO 3 multiply 2 multiply 2. اوكي طب لما اجي اقول balance the chemical equation for each of the following.
وكاتب كده Fe2O3 plus CO gives Fe plus CO2 C2H5 OH plus O2 gives CO2 plus H2O CuNO3 by 2 gives CuO plus NO2 plus O2 Na2 CO3 plus HCl gives NaCl plus CO2 plus H2O. لما بقول balance the chemical equations Fe2 طبعا لما اجي اعمل balancing ما ببداش بالحاجه repeated. يعني ايه؟ يعني زي مثلا عندي هنا O و O و O، لا بحاول ان انا اخلي دي مش repeated، بخلي اخر حاجه. فهبدا اول حاجه عندي هنا ال Fe2 يبقى هنا 2. طيب ال C 1C 1C، ال O total O is 4 total O is 2. طب اول ما اجي احط هنا 2 بقى هنا 2C وهنا 1C، ابدا ادور على النمبر اللي بعده على طول. يعني لما حطيت ال 2 لقيتها مش بالانسد. طيب نجرب ب 3، لو هنا 3 يبقى هنا 3 السي. طب الاو 3 او 3 او 6 3 ملتبلاي 2 6، يبقى كده اول حاجه اف اي 2 حطيت 2. السي لما لو لقيت 1 1 جيت احط 2 للاو لقيت هنا يبقى 2 سي 1 سي. طب خلينا 3 يبقى 3 سي 3 سي 3 تايمز 2 او 6 3 3 6. طيب نمبر 2 سي 2 احط هنا 2 اتش 6 يبقى هنا 3 عشان يبقى ملتبلاي 2 يبقى 6. طب الاو انا عملت الاول بالانسنج للسي من الليفت للرايت والاتش من الليفت للرايت، ارجع بعد كده اخد الاو بقى من الرايت للليفت. 4 بلس 3 7، هنا 1 يبقى remaining 6، يبقى هنا احط 3 multiply 2 to be 6. Again C2 حطينا 2 H6 حطينا هنا 3 times 2. ال O هنا 4 3 7 1 يبقى plus 6 3 times 2 6. CU N is 2 عشان كده انا شرحت لكم اللي فوق دي. N is 2 هروح احط 2. طيب O is 6 4 2 6 1 7 يبقى ما ينفعش. ابدا اغير النمبر احط هنا 2. طب لما يبقى هنا 2 يبقى هنا 2. ال N is 4 2 multiply 2 عشان كده شرحنا اللي فوق دي. طب ال O 2 times 3 times 2 12، هنا 2 و 8 10 و 2 12. N A 2 يبقى هنا 2. C is C. طيب بعد كده ال H لقينا هنا H2 يبقى احط هنا 2. Cl2 في 2. طب ال O 3 يبقى هنا 2 1 is 3. طب هل في بعض equations to be balanced؟ يعني مثلا لو افترضنا ان انا ممكن الاقي عندي equation balance، خلاص دي ما بعملش فيها اي حاجه. لو لقيت ان total number for reacting equal products ما فيش فيها اي مشكله. دي اول knowledge how to write chemical formula and how to balance chemical equations. طيب knowledge كمان عايزين نتكلم فيها اللي هو difference between الاتم والاين والايزوتوبس. بالنسبه للاتم atom is electrically neutral. What's meant by electrically neutral؟ يعني number of positive charge protons equal number of negative charge electrons. Protons positive is equal to negative. دي الاتم. ايه هو الستراكشر of atom؟ الاتم consists of two main parts, nucleus and electrons. Nucleus contains protons which is positive, neutrons which is neutral يعني zero, and electrons which is negative charge. يعني كده drawing نلاقي عندنا هنا protons و neutrons و revolves around them electrons. The mass of protons is 1, mass of neutrons is 1, electrons 1 over 18
37 or 38 وapproximately بيعملوها 1 over 2000. عشان كده الماس of electrons can be neglected or cancelled if it compared to the mass of nucleus. Why? Because the mass of electrons is very, very small and the mass of nucleus is very, very large, so the mass of electrons can be neglected or cancelled if it compared to the mass of nucleus. عشان كده احنا ممكن نكنسل الماس بتاع الالكترونز، لكن التشارج طبعا لا. بالنسبه عندنا بقى للتشارج هنلاقي عندنا هنا ان can be cancelled التشارج of neutrons zero. فبنقول atom is electrically neutral. Protons equal electrons, positive equal to negative. اوكي. طيب انا كده عرفت atom. say مثلا لما بقول NaCl there is no any charge كده دي atom. طب ايه الفرق ان انا اقول atom واين؟ بنقول الاين is a charged atom. يعني ايه charged atom؟ يعني atom after losing or gaining electrons. ازاي؟ قال لي في عندي two types of ions, positive ion and negative ion. ايه ده؟ يعني معنى كده بقى in case of ion protons not equal to electrons. ايوه proton not equal to electrons. فيكون عندي positive ion and negative ion. طيب لو protons is equal to electrons ايه اللي هيحصل عندي في الوقت not equal؟ هيبقى عندي positive ion. مقصود فيه يعني ايه positive ion؟ يعني عملت losing electrons. هو كان في الاصل بروتون equal electron. طب لما يعمل lose electron يبقى معنى كده ان البروتون is greater than electrons. زي مثلا for example لما اقول Na positive. هو ايه الفرق بين Na 1123 بقت Na positive 1123؟ هنلاقي هنا في الاثنين ان البروتونز equal 11. ماشي بروتون equal 11. electrons equal 11 عشان دي atom فيها protons equal to electron. هنا هلاقي electrons is equal to 10. ايه ده؟ ما هو معنى انه واخد positive charge refers to lose 1 electron. ولو positive 2 lose 2 electrons. لو positive 3 lose 3 electrons بالمنظر. يبقى معنى كده ان البوزيتيف اين مقصود بيه ايه؟ ان هنا losing electron element ده عمل losing electrons وفي in this case proton is greater than electron وهلاقي عليه positive charge like to be Na positive. طب لما اجي للنيجاتيف اين العكس هيبقى عمل هنا ايه؟ gaining electrons. الحاجة الثانية ان هنا هيبقى عندي electron is greater than proton. فلما اقول عندي هنا مثلا زي ما نقول Cl negative. هو لما كان Cl بس 1735 فكان هنا البروتون equal 17 والالكترونز equal 17. طيب لما اجي هتكلم هنا بقت Cl negative يبقى بروتون equal 17 والالكترون هنا هيكون equal كام؟ الالكترون هيكون كام يا شباب؟ 18 لانه عمل gaining electron. يبقى الديفرنس between الاتوم والاين ان الاتوم electrically neutral. proton is equal to electron. اللي هقوله في البروتونز هيبقى equal electrons. و there is no any charge زي ما اقول Na زي ما اقول Cl كده protons equal electrons. هنا protons equal electrons. طب in case of positive ion اللي هنا proton is equal to electrons وهيبقى عمل losing electrons يبقى proton is greater than electron. فلما اقول Na 1123 وعليها positive charge يبقى proton equal 11 اللي هنا البروتونز مش هتتغير. electrons عمل losing 1 فيبقى هنا 10. طب هنا بقول نيجاتيف يعني لما قلت هنا Cl نيجاتيف يبقى عمل gaining electron. طب والبروتونز ما بتتغيرش. طيب النوع الثالث عشان نعمل كومباريزن ما بينهم هما الثلاثه الايزوتوبس. isotopes atoms of the same elements ولازم اقول same element
with same number of protons and different number of neutrons او اقدر اقول with same atomic number and different mass number of protons with different number of neutrons. اقدر اقول كده same number of protons different number of neutrons او اقدر اقول same atomic number with different mass number. هو ايه اصلا موضوع الاتوميك نمبر والماس نمبر؟ يعني مثلا لما اقول هنا كربون C612 C613 C614 كده هنا لما اجي اقول اللي تحت ده اسمه ايه؟ ده النمبر of protons or electrons. طب هو هنا بروتون or electron ليه؟ عشان اتم ففيها البروتون equal electron. واقدر اقول عليه كمان atomic number. كل ده عادي. اللي فوق ده اسمه ايه؟ بنسميه الماس نمبر or nucleon number. وخلي بالكم ان في فرق ما بين نيوترون ونيوكلين. نيوكلين due to nucleus اللي هو protons plus neutrons. ده بالنسبه اللي فوق. طب الديفرنس ده النمبر of neutrons. يعني لما اجي اقول C612 C613 C614 هلاقي ايه؟ ان البروتونز كلهم equal 6 هو الرقم ده. والالكترونز كلهم equal 6 هو نفس الرقم. طب والنيوترونز الديفرنس هنا 6 هنا 7 هنا 8. ايه ده؟ يعني في الايسوتوبس بروتون equal بروتون والكترون equal الكترون بس نيوترون not equal to neutrons. ثواني بقى كده انا عايز اعمل comparison بين الثلاثه كده وافرق بينهم. يعني انا عندي كده اتم واين وايسوتوبس. ايه الفرق بين الثلاثه؟ اول واحد خالص بالنسبه للاتم electrically neutral. طيب neutral ازاي؟ protons is equal to electrons. positive equal to negative. like لما اقول Na او اقول Cl. لو قلت هنا بروتون ب 11 الكترون برضه ب 11. Cl لو هو 17 بروتون equal 17 الكترون equal 17. ده بالنسبه للاتم. اوكي. الاين تعتبر بالنسبه لي charged atom. يعني ايه؟ يعني atom after losing or gaining electrons ولازم الاقي عليها تشارج سواء بوزيتيف او نيجاتيف. ودي تبقى الكلاسيفيكيشن بتاعها لحاجتين. positive ion البروتون is greater than electron او ممكن يكون عندي negative ion الالكترون is greater than proton. وده زي ما يكون عندي هنا Na positive وهنا زي ما يكون عندي Cl negative. البروتونز equal 11 electron equal 10. هنا protons equal 17 electrons equal 80. In isotopes protons equal protons, electrons is equal to electrons, but neutrons not equal to neutrons. زي مثلا نقول H11 H12 H13. protons 1 1 1 electrons 1 1 1 neutrons 0 1 2. دي ايه؟ ان انا خدت الديفرنس بتاعهم. يبقى ده الفرق ما بين اتم واين وايسوتوبس. دي اول نولج مهمه جدا لازم اكون عارفها. طبعا في الايسوتوبس في سؤالين دايما مهمين جدا بيسال عليهم من البروجرس بتاعت الايسوتوبس. انا قلت في الديفينيشن بتاع الايسوتوبس atoms of the same element. لازم يكون اقول same element. طبعا كلهم كربون كلهم اكسجين كلهم نيتروجين
يبقى atoms with the same element with same number of protons and different number of neutrons أو same atomic number and different mass number. الisotopes اللي عندي بيجي يسألني دايما على حاجتين. Why they are same elements, explain why, and why they have similar chemical properties. فباجي اقول هنا they are same elements because they have same number of protons. عشان كده بقول هما same elements. طيب عندهم similar chemical properties. Explain why. Because they have same number of electrons in the outer shell. يبقى كده نرجع تاني مع بعض سريعا اللي احنا كل اللي قلناه. يبقى انا اللي قلت كله النهارده ان how to write chemical formula ان عندي لازم اكون عارف الجروب والفالنسي. الجروب refers to the number of electrons هنا in the outer shell. Group 1 valence 1 2 2 3 3 4 4 يبقى من 1 ل 4 نفس النمبر. بعد كده complete ال 8 5 3 6 2 7 1 8 0. وقلت هنا في النص دول بيكونوا ترانزيشن. كل ترانزيشن بيكونوا common in 2 except السيلفر 1. لو في اي نمبر غير 2 هيكتب لي letters I double I triple I IV V VI V double I like iron oxide and the iron oxide. هنا هتكون FeO لكن هنا Fe2O3. copper oxide CuO لكن copper 1 oxide Cu2O. radicals or free atomic ions في عندنا حاجات valence 1 ammonium nitrate nitrite hydroxide manganate. وقلت خلي بالي من 8 و I to I. 2 carbonate sulfate dichromate. 3 phosphate. 8 و I to I. ال 8 اعلى O زي السلفيت SO4 nitrate NO3 ده valence 2 valence 1. لما اقول I to reduce 1 O بقت هنا SO3 بقت هنا NO2 valence 2 هنا valence 1. لما اقول I يبقى without O زي ما اقول هنا S بقول هنا M valence هنا 2 وهنا valence 3. S plus H2 gives H2S or هنا hydrogen sulfide. هنا N2 plus Mg gives 3Mg gives 3 Mg3N2 يبقى magnesium nitrite. وزي ما شفنا هنا الفورمولاز بنكتبها ازاي. برضه هنا لما قلت مغنيسيوم او بوتاسيوم نيتريت نيترايت نيترايت بوتاسيوم سلفيت سلفايت سلفايت برضه يبقى انا فرقت ما بين كل واحده في الفورمولا بتاعتها ازاي. بعد كده how to balance chemical equations. قلت خلي بالك جدا من موضوع ان يبقى عندي هنا موجود مثلا لما اقول 2CaNO3 by 2 لازم اخلي بالي من النولج دي اللي هو عندي ايه. لما اقول مثلا هنا ال2 common factor لكل اللي عندي يبقى للCa وللN وللO. طب لما يكون في براكتس وفي 2 يبقى هاخد للي جوه البراكتس بس. طيب الO مثلا معاها 3 يبقى 3 بس يبقى الO يبقى CA2 الN 2 multiply 2 الO 3 multiply 2 multiply 2 ونعمل من خلاله البالانس. قلت بالبالانس بخلي اخر حاجه الحاجه اللي هتفضل او ريبيتد بسيبها اخر حاجه وانا بعمل لها بالانسنج. The difference between الاتوم والاين والايستوبس. اول حاجه الاتوم electrically neutral consists of two main parts nucleus and electrons. Nucleus contains protons and neutrons. Protons which is positive neutral is neutral and the electron is negative. الماس 1 1 1 over 18 36 37 38 round اي number من دول وساعات approximately بنعمل 1 over 2000 وقلنا very very small that can be neglected if compared with the mass of nucleus. الاين charged atom وهتكون فيها proton equal to electrons وهيكون يا اما positive ion عمل losing electron. In this case proton is greater than electron او negative ion يبقى electron is greater than proton.
وطبعا لما اقول هنا positive 1 يعني عمل losing 1، positive 2 losing 2، positive 3 losing 3، برضه نفس الفكره. negative 1 negative 2 negative 3 يبقى ده اللي changing electrons. طب الايسوتوبس atoms of the same element لازم اخلي بالي كلمه same element with same number of protons and different number of neutrons او same atomic number with different mass number. number اللي تحت ده قلت protons وهو الالكترونز وهو الاتوميك number. اللي فوق ده الماس نمبر او النيوكلير نمبر اللي هو sum of protons and neutrons. فلما اجي ابص هنا في الايسوتوبس الاقي protons كلهم 6 electrons كلهم 6 النيوترونز 6 7 8. يبقى معنى كده protons equal protons electrons equal electrons but neutrons not equal to neutrons. ده كده السمرايز بتاع الديفرنس بتاع الثلاثه. الايسوتوبس بنقول هم ليه same element عشان عندهم same number of protons. طب لما اقول similar chemical properties عشان عندهم same number of electrons outer shell. كده اقدر اقول ان الاليمنتس الموجود اللي عندي لو عمل هنا lose or gain protons lose or gain electron lose or gain neutron هيحصل ايه؟ لو اتغير number of protons هيتحول كده لايه؟ لنيو element. يعني مثلا عندي صوديوم 11 لو بقى 12 هيبقى مغنيسيوم، لو بقى 13 بقى ألمنيوم. طيب لو عمل lose or gain electron هيتحول ل positive or negative ion. طب لو عمل lose or gain neutrons هيتحول ل isotopes. يبقى الاليمنت نفسه لو اتغير فيه البروتون بقى new element. الالكترونز هيتحول positive or negative ion. لو عمل lose or gain. لو اتغير فيه neutrons هيتحول ل isotopes.